السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. حبايبي اخواتي في كل مكان، اهلا بيكم. انا جيهان ودي قناتي شغل جيهان الانصاري. مع بعض قبل ما نبدأ شغل المفرش النهاردة، ومفرش جديد سهل جدا وبسيط، بنقول سؤال وان شاء الله اجابته هتبقى في الحلقة اللي فاتت، الحلقة الجاية سوري. آم، سؤال الحلقة اللي فاتت كان بيقول لماذا سمي العام العاشر من البعثة عام الحزن؟ وكانت الإجابة لأنه توفى أقرب الناس لقلب النبي صلى الله عليه وسلم في ذلك العام، وهو زوجته السيدة خديجة بنت خويلد رضي الله عنها، وعمه أبو طالب، ولذلك سمي العام عام الحزن. تمام. سؤال حلقة النهاردة بيقول: أين اختبأ رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم هو وأبو بكر في طريقه للهجرة؟ أين اختبأ رسول الله صلى الله عليه وسلم هو وأبو بكر في طريقه للهجرة؟ إن شاء الله مع بعض نتعلم ونعرف المعلومة، وكمان نتعلم فكرة الكروشيه. النهاردة سهلة جدا وبس كل المحترفين، سهلة جدا وكل المبتدئين أسهل برضو. يلا بينا مع بعض نبدأ فيديو النهاردة. نبدأ الفيديو بتاعنا ب10 من السلاسل. هبدأ معاكم كده: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ارفع الخيط شوية علشان ما تفلتش مني، وبعدين باجي اخد الخيط كده واجيبه الناحية التانية بمنزلقة. الخيط الزيادة بجيبه الناحية دي، بطلع 1 2 3 وبدخل جوه 10 دول، وبعمل 24 عمود. كده 2 كده 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 عمود بلف. باجي في السلسلة التالتة هنا، وباجي اخد منزلقة وبقفل السطر بتاعي ب24 غرزة عمود بلفة. بساوي كده علشان تظبط المسافات شوية. تمام. ايه ده؟ كده 24 غرزة عمود بلفة. ببدأ الدور التالت، لان انا بحسب السلاسل دور، وباخد الخيط معايا. بطلع 1 2 3 وباخد الخيط، وفي نفس المكان في العمود الاولاني اللي هو السلاسل بدخل اعمل عمود بلفة تاني، وبعدين 2 سلسلة، باخد الخيط بسيب العمود ده، وباجي في العمود التاني وبعمل عمود بلفة، وادخل تاني في نفس المكان هنا واعمل عمود بلفة تاني. تمام. 2 سلسلة، وبسيب عمود وادخل العمود اللي وراه، بعمل عمود، وفي نفس المكان
بعمل عمود بلفة تاني، 2 سلسلة، بسيب عمود وادخل في العمود اللي وراه، بعمل 2 عمود بلفة. تمام، بمشي انا بكمل بقى بنفس الطريقة دي وبنفس الخطوات. تمام، وصلت كده لاخر السطر. تمام، وبعدين بعمل 2 سلسلة وهاجي هنا في السلسلة التالتة وبعمل منزلقة. تمام، بطلع 1 2 3، باخد الخيط وباجي هنا بعمل عمود بلفة، وهنا في السلاسل بعمل عمود زيادة. تمام، وبعدين بعمل 2 سلسلة وباجي ادخل في العمود ده وبعمل عمود، والعمود التاني وبعمل عمود، والعمود السلاسل واعمل عمود تالت، 2 سلسلة وبدخل هنا بعمل عمود، وفوق العمود التاني بعمل عمود، في السلاسل هنا بعمل عمود. يبقى انا كده بعمل 3 و2 سلسلة، بشتغل فوق العمودين كل واحد فوق العمود عمود، وفي السلاسل هنا بعمل عمود بلفة. تمام، بكمل انا السطر كله بالشكل ده. جينا اخر السطر ودخلنا بمنزلقة طبعا. تمام، في السلسلة التالتة، بعدين طرحت 1 2 3 ومعايا الخيط بتاعي. ابدأ في الغرزة التانية واعمل عمود بلفة، الغرزة اللي وراها كده اعمل 3 عمود بلفة، والدور ده هزود غرزة هنا كده يبقى 4 عمود بلفة. تمام، 2 سلسلة وهبدأ اشتغل على كل عمود هعمل عمود بلفة، 2 عمود بلفة، 3 عمود بلفة، وهنا 4 عمود بلفة. همشي كده لغاية اخر السطر. وصلت لاخر السطر وعملت 2 سلسلة وهدخل في العمود السلسلة التالتة بالشكل ده، وبطلع الدور وراه 1 2 3 وباجي هنا تحت 4 عواميد بشتغل 4 عمود بالشكل ده. تمام، 4 عمود، وفي هنا سلسلة بدخل فيها واعمل عمود الخامس، 2 سلسلة وباجي هنا بشتغل 4 عمود. تمام، 3 4 الفراغ هنا بعمل عمود خامس بالشكل ده، 2 سلسلة بمشي هنا 2 3 4 5 2 سلسلة وهكذا. تمام، لغاية اخر السطر بالشكل ده. واخدين بالنا اهو، عملت 2 سلسلة في الاخر ودخلت في الغرزة التالتة هنا فوق وعملت منزلقة. تمام، طلعت السطر الجديد ب3 سلسلة ودخلت على الخيط العمود الاولاني بالخيط، عملت عمود كده 2 كده 3 كده 4 كده 5 وجيت هنا زودت عمود وعملت 6 عمود بلفة، 2 سلسلة وكمان عملت فوق العمود 1 2 عمود 3 عمود 4 عمود 5 عمود، وعملت هنا في السلاسل عمود زيادة بقوا 6 عمود، 2 سلسلة وامشي كده بالطريقة دي لغاية اخر السطر، 6 عمود
2 سلسلة. تمام، الزيادة كده مظبوطة معانا. هكمل انا لاخر السطر وهرجع لكم تاني. وصلت لاخر السطر وهعمل منزلقة بالشكل ده، وهاجي اقفلها، بطلع 1 2 3 وبقفل وبدخل في كل عمود بعمل عمود بلفة، فوق كل عمود بعمل عمود بلفة كده. 4 5 6 7 و2 سلسلة، وبكمل برضو على العواميد الناحية التانية. دلوقتي بطلع فوق كل عمود بعمل عمود بلفة 2 3 4 5 6 وبزود 1 عشان يبقوا 7. تمام، و2 سلسلة، وبكرر الشكل دوت ولغاية لما اخلص الدور. 7 عواميد و2 سلسلة. تمام، هكمل انا بقية الدور وهرجع تاني عشان تشوفوا النتيجة النهائية للدور بتاعنا. كده الدور خلص، وهبدأ الدور الجديد وهعمل منزلقة هنا في الدور السلسلة التالتة. بعمل 1 2 3، ده اخر دور بعمل فيه التزايد بتاع العواميد. تمام، فوق كل عمود بعمل عمود 3 4 5 6 7 8 عمود بلفة، وده طبعا العمود الزيادة. 2 سلسلة، بعمل برضو فوق كل عمود عمود من ال7 اللي تحت هنا، فوق كل عمود عمود. بعدين بقى بزود العمود الزيادة في الآخر. 4 5 6 7 والعمود الزيادة في السلاسل بقوا 8. وبعدين 2 سلسلة، وبكرر شغلي لغاية لما اوصل لنهاية السطر. وبكده اهي. تمام، كده انا خلصت الغرزة بتاعتي ومجموعة التزايد اللي انا عملتها، وهقفل بكده السطر بتاعي. وهبدأ معاكم الجزء التاني في الرسمة بتاعة السطر اللي وراها، وهكمل انا في الجزء التاني رسمتنا المفرش بتاعنا. استنوني بإذن الله، المفرش سهل جدا وبسيط، وهنعمله في حاجة في فترة بسيطة جدا هتقدري تعمليه في البيت بكل بساطة وسهولة. كل مبتدئين معايا ان شاء الله هيقدروا بسهولة جدا يعملوه. تابعوني بإذن الله في الجزء التاني ان شاء الله معاكم، والى اللقاء.